اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم لك الحمد على ما لم أزل أتصرف فيه من سلامة بدني، ولك الحمد على ما أحدثت بي من علة في جسدي، فما أجري يا إلهي أي الحالين أحق بالشكر لك، وأي الوقتين أولى بالحمد لك. وقت الصحة التي هنأتني فيها طيبات رزقك، ونشطتني بها لابتغاء مرضاتك وفضلك، وقويتني معها على ما وفقتني له من طاعتك. أم وقت العلة التي محصتني بها، والنعم التي أتحفتني بها تخفيفا لما ثقل به على ظهري من الخطيئة، وتطهيرا لمن غمست فيه من السيئات، وتنبيها لتناول التوبة، وتذكيرا لمحو الحوبة بقديم النعمة. وفي خلال ذلك ما كتب لي الكاتبان من زكي الأعمال، ما لا قلب فكر فيه ولا لسان نطق به ولا جارحة تكلفت، بل إفضالا منك علي وإحسانا من صنيعك إلي. اللهم فصل على محمد وآله، وحبب إلي ما رضيت لي، ويسر لي ما أحللت بي، وطهرني من دنسي ما أسلف، وامح عني شر ما قدم، وأوجدني حلاوة العافية، وأذقني برد سلامة، واجعل مخرجي عن علتي إلى عفوك،
ومتحولي عن صرعتي إلى تجاوزه وخلاصي من كربي إلى روحه وسلامتي من هذه الشدة إلى فرجه. إنك المتفضل بالإحسان المتطول بالامتنان الوهاب الكريم ذو الجلال والإكرام. برحمتك يا أرحم